ايوا تمشي غير فين مشاك الله وتاكلي غا ما قسم لك الله. كانت راس وولات رجلين، هكا ما طرالي انا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، اللهم صل على سيدنا محمد. شكرا بزاف الاخوات اللي كيدعموا القناة وكيخليو تعليقات طيبة، جزاكم الله خيرا. ايوا اجي نعاود لكم حكايتي. طالعه هابطة في اليوتيوب، كيبان لي يا اختي هاواي غا مدفقه. الاخوات جربوا هاواي وكيشكروا فيها ويعاودوا. قلت انا جاني الحماس نوض نصايب هاواي ومنها نصورها نيت. مشيت جبت لك الحامض ديال لاله ودرته في الفريغو يجمد، وجبت لك البرتقال وغسلته وقديته. كيف ما كتشوفي ملي جمدات الحامضه شديتها ونقيت لها غير هذاك الفوقاني. الا بغيتي تحكيها حكيها. بالنسبة لليمونه لقيت القشرة ديالها رطبه مبغاش تحك ليا، خديت منها غير واحد شوية. نقيتها وحيدت لها الخويطات، حيدت لها العظومه ودرتها في اناء الحامض والبرتقال. ضفت عليهم جوج كيسان ديال السكر، والحلاوه كتبقى على حسب الذوق. ضفت عليهم 4 معلقه ديال ال vanille، وضفت عليهم يطرو ديال الماء بارد. غطيتهم وخليتهم واحد نص ساعة. من بعد نص ساعة درت كل شيء في الخلاط الكهربائي وطحنت واحد الطحنه لاله مولاتي. ملي ساليت صفيت الخليط، خويته في القريعه ودرته يبرد على ما وجد الغدا. ملي جيت نشربو يا اختي غزال ما نعاودش ليك، كيحمق. لكن اختي راه ما عنده حتى علاقة بهاواي ولا المذاق ديال هاواي. اللون هو ديال هاواي والختوريه ديال هاواي، بينو وبين هاواي الخير والاحسان. عرفتي علاش؟ حيت نسيت سنيده الحامضه حطاها حدايا وما درتهاش، كانت راس ولات رجلين. ايوا هذه هي قصتي اليوم، هاد تمارتي كلها في الاخر نسيت سنيده الحامضه وما درناش هاواي، درنا العصير. ايوا الخير فيما اختاره الله. جارتي قالت لي هاد العيد راه غير سنة وعندها الحق، ولكن الناس زمان كان كيقول لك اختار الجار قبل الدار باش تعيش معاه مرتاح. حنا الجار ولينا مدخلينه معنا في حياتنا اليومية، في ال programme ديالنا ولينا مدخلين معنا الجيران. بعض الناس الله يهديهم عايشين في المشاكل في مسبة الجيران وفي مسبة مرت الخو واللوسه وبنت الخالة وبنت العمه، في مسبتهم عايشين هما المشاكل. علاش؟ حيت كيتعاندوا. انا اختي نمشي على قد استطاعتي، على قد اللي نبقى انا هانيه في داري مع راجلي ووليداتي، ماشي ما نبين لك نتيا. ولكن لما تقوليها كل واحد كيشوف من الجهة اللي كتريحو، الطريقة اللي كتريحو. نساو علينا الجيران، نساو علينا العائلة، ونعيشو حياتنا كيف بغينا حنا وكيف بغانا سيدي ربي، باش نبقاو مرتاحين ومهنين. واللي بغى شي ما يقولو عنده فمو. وملي يولفوا على حياتك كيفاش غادا، غادي يعطيوك الثقة ويقدروا يحسدوك عليها ويقدروا يقولوا لك ورينا كيفاش نظمتي حياتك هكا. غير خرجي الجيران والعائلة وعيشي مرتاحة. عائلتي عزيزه عليا، ولكن كل يعيش حياته بطريقته. ايوا ها عصير هاواي، تلقاي الخير.